عرفت شلون؟ انا هم مغلس اخوك ابن الامن، اعرف الفيلم، ادري بيها المرة لا تريد واحد تجيبه للطريق. انا مغلس، قلت خليها. ظليت اني اقتل القمله براسها، كل ما تحكي وياي اغلس، كل ما هاي ما اعطيها مجال، لا اقول لك ولا تقول لي. ذاك اليوم كان تطبق عليه بالباب جنطه دبلوماسية بها 15 الف دولار بوقت. قالت هذن كلهن بس تجي وياي للبكرايا، اكو مكان هنا يسموه البكرايا، تقعد تشرب بيه قهوه. قالت بس اشرب وياك اكسبرسو. قلت لها ما اقدر، ich bin مسلم، das ist حرام. قلت لها انا مسلم، هالشيء حرام. راد، ليش تضحك؟ والله كلهم ولا يضحكون. اكمل القصه. هذا منو؟ مهند ولا منو؟ قصة منو؟ بوراك العراقي. لا لا، هاي قصتي وين نتال، بنيه اسمها نتال، وانكتبت القصة على الحياطين مال محطات القطار. انتحرت وراها البنيه، بس كان.